سنة أمازيغية سعيدة تدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة والفرحة والتيسير، وعلى بلادنا يا ربي بمزيد من الازدهار والطمأنينة والسلام والاستقرار يا ربي. الله يحفظ لنا بلادنا ويحفظ لنا ملكنا، الله يشافيه والله يخليه لنا يا ربي. هاد الايام هذه سبحان الله ما يمكنش كمغربي ما تكونش حاس بواحد الافتخار اللي ما كنظن ما عمرنا ما حسينا بحالو حتى لهاد الدرجه. الحمد لله ويا ربي نربحوا هاد la CAN هادي، ويا ربي اليوم الماتش نربحوه حتى هو، نبقاو غاديين كنربحوا كنربحوا كنربحوا، حيت حنا نستاهلوا الربح ونستاهلوا نكونوا ديما الفوق. فكنسلم عليكم كاملين منين ما كتشوفوا هاد la vidéo، كنبارك لكم هاد العام الجديد وفرحوا فرحوا، راه اي مناسبة جاتنا هي فرصة باش نفرحوا. انا ديما تلقاوني كنقول لكم هاد الهضره، c'est vrai الحياة فيها بزاف ديال التحديات، فيها بزاف ديال الامور اللي parfois ما تيكونوش عاجبينك et cetera، ملي كتجي شي مناسبة باش تفرح خصك تفرح، حيت كتجدد الطاقة ديالك وكتعمر قلبك بشي حاجة اللي هي زوينة. بغيت نهضر لكم على واحد المسالة شخصية جدا en rapport مع les vidéos يوتيوب اللي كن partager معاكم. En fait انا دابا ملي كنتفرج في la chaîne ديالي بعض المرات كيبدا يجيب ليا بالي بحال كنتبدل عليكم من فيديو لفيديو. Je pense c'est le format، c'est بعض المرات كنكون دايرة ميك اب، بعض المرات جامعه شعري، بعض المرات طالقه شعري، كل مرة وشنو. Je sais pas، انا ça me dérange pas، زعما ça peut me déranger parfois، ça me dérange parfois، ولكن ماشي ديما، ماشي شي حاجة اللي معصباني ولا مخلياني ما نكونش في يوتيوب، لا خصني نبقى نبان في نفس الحاجه. لا، انا je crée du contenu، غير هو ما بغيتش déranger كم نتوما، فهمتوا؟ Surtout الناس الجداد اللي جاو من les courtes vidéos، مرحبا بكم. D'ailleurs je pense que هادوك les courtes vidéos ça marche super bien sur YouTube، حيتاش les vues بعدا كاينه تيتزادوا، تتحس بانه كاين واحد ما عرفتش واحد كت proposa la vidéo ل plusieurs personnes، فهمتيني؟ Du coup الناس اللي كيجيو من تماك ما بغيتكمش، حيت كتجلسوا تفرجوا في فيديو بحال هكا طويلة كتقدروا تعرفوا شكون هي حنان. انا vraiment باغا ن créer معاكم هذاك le lien بحال هكا، فهمتوني؟ ملي كتجيو غير كتشوفوا الفيديو كتقولوا c'est intéressant، كت cliquer ديك tu t'abonnes la chaîne، parfois يطلع لك فيديو طويلة وتشوف تقول راه peut-être ce n'est pas la même personne ولا شي حاجه. Je suis la même personne، maybe فيا دوك les personnages كاملين، mais l'essentiel c'est que je cherche toujours à partager معاكم شي حويجات زوينين. Je m'améliore، j'essaie toujours de vous donner احسن حاجه، je fais de mon mieux، ما نكذبش عليكم، لا je fais de mon mieux، لا بالنسبة للوقت، لا بالنسبة la qualité ديال les messages اللي تندوز لكم في les vidéos، لا بالنسبة la présence ديالي، راه je fais de mon mieux. زعما كو كانت شي حاجة mieux que هاد الشيء كنت غادي نديرها certainement. Donc voilà، تنبغي نقول مرحبا لاي واحد، et le fait انكم كت abonner او صراحة كيفرحني، كنحس بلي داكشي اللي كندير راكم تتجاوبوا معايا، واخا ما كت commenter وش ليا، je sais pas pourquoi، je sais pas pourquoi، mais الناس اللي كي commenter و راه كيعاونوني بزاف، لا بالنسبة لل algorithme لا بالنسبة ليا انا كنقول OK ما كنهضرش مع الحيط، كنهضرش مع راسي، فهمتي؟ Je sais pas à qui j'ai montré une vidéo، j'ai montré une vidéo لواحد البنيته صغيره، شنو قالت لي؟ قالت لي حنان مع من كتهضري؟ قلت لها عندك الصح اختي، عندك الصح، حيت مع من كنهضر؟ حتى les commentaires اللي نقول لها شوفي كي commenter و ليا صحاباتي و mes amis، ما عنديش. ايوا ديروا شي حاجه، ديروا شي حاجه، حاولوا. قلت لها والله الا بصح، زعما vraiment كتحسي براسك شي مرة بحال كتهضري غير مع راسك، ولكن ماشي مشكل. دابا نفكركم شي نهار ملي يكثروا عليا les commentaires، بداو يجيو الناس جداد وداك الشيء، نبقى نقول لكم نتوما علاش ما كنتوش كتكتبوا، ديروا قليب وريضه شي حاجة بحال هكا. ايوا ال call to action عندي انا شوية فيه الاكشن، فيه شوية ديال خاصكم ت commenter و، فهمتي؟ ماشي داكشي ماشي كاين حتى لديك الدرجه. OK، هادشي نجمعوه باش ندوزو لل sujet ديالنا. En fait بزاف ديال الناس كنتلاقاهم في حياتي، كاين بزاف اللي كيجيوني عندهم جوج ديال les points ناقصينهم ويكونوا واعرين. Je rencontre. Des gens عندهم des potentialités incroyables، عندهم بزاف ديال le courage، عندهم بزاف ديال عندهم une volonté باش انهم ينجحوا، ils veulent réussir، منضبطين، عندهم la motivation، ils sont vraiment top، ولكن il leur manque واحد الحويجات اللي انا الحاجة الاولى صراحة تفرجت في واحد la vidéo، ديك السيدة هي qui a nommé هذيك الحاجه. انا كنت غير كنحس بها في حياتي، كنخدم بها، ولكن ما قداش نسميها، فهمتي؟ Parce que je pensais pas que ça allait avoir un nom ولا ça devait porter un nom. الحاجة الثانية صراحة اجتهاد الشخصي، donc vous pouvez vraiment m'applaudir، راني j'ai créé، j'ai inventé شي حاجه. هي الحاجة الثانيه. Donc اول نقطة هي الوضوح، c'est simple، الوضوح، la clarté، هي انك تكون واضح مع راسك فين باغي توصل وشنو باغي دير، وداك الشيء اللي باغي توصل ليه تكون واضح مع راسك بانه ما غاديش يطيح عليك من السما، غتخدم عليه باش توصل ليه. ما غاديش نمشيو بعيد، غنعطيكم واحد l'exemple purement marocain. هو بزاف ديال الناس تيقول لك انا كنتسنى عمي في الطاليان يصيفط لي الوراق باش نمشي، انا عندي خويا في النرويج غادي يصاوب لي فيزا باش انا تاتاشي machin machin، انا با خاصو يصاوب لي projet باش انا ندير، انا كذا. المهم كتحس باللي كاين واحد l'ambiguïté في داك الشيء، كاين واحد الغموض في داك الطريق ديالك. كيفاش انت كتسنى شي حد؟ كيفاش انت حاط المصير ديالك في يد شي حد باش يدير لك واحد النهار واحد الحاجة باش انت OK غت avancer وغتزيد؟ Ça n'existe pas. هذه غير واحد الكذبة كتكذبها على راسك وكتزيد كتكبر عليك ال déception ديالك، كتزيد كتكبرها. واحد النهار ما تبقاش تحترم راسك، حيت ما غاديش تشوف راسك ما كدير حتى شي حاجه، ما حققتي حتى شي انجاز، وكنتي غير كتسنى شي حد يجي يدير لك. كونوا واضحين مع راسكم في اي حاجة كديروها في الحياة ديالكم، في الصداقات ديالكم. انا واضحة علاش هاد السيدة هادي صاحبتي، علاش هاد السيد هذا صاحبي، علاش هاد السيدة هادي مراتي، علاش هاد السيد هذا راجلي، علاش انا كنقرا هاد التخصص هذا، علاش انا جالس في هاد البلاصه. نكون واضح مع راسي، ماشي au point de تبقى تحسب كلشي بالورقة والستيلو، هذاك le contrôle الزايد هو اللي كيمرضنا، ولكني au point de تكون واضح في الدماغ ديالك: انا ها فين باغي نوصل، ها شنو كندير باش نوصل لهاد الحاجه، انا ما كنتسنى حتى شي حد انه يجي يدير ليا. و en plus de ça ما يبقاوش يدوزو السنوات وانت كتكذب على راسك. إيه، تقدر تكذب على الناس ولكن ما تكذبش على راسك. كون واضح مع راسك. عاود نقولها لكم، كونوا واضحين مع راسكم، ماشي لا انا كنتسنى، لا je sais pas. دابا حيتاش دابا راه كاين واحد الماستر كاين في la fac الفلانية في la ville الفلانية et il demande la licence ديالي. Ah ouais، c'est génial، bah vas-y، postule، يلا دفعي، سيري. دابا هما تيبداو l'inscription حتى شهر 10. اه c'est pas grave، صافي شهر 10 tu postules. هذا جمعي ال dossier ديالك من دابا، شوفي ce qu'ils demandent، شنو كيدوزو، واش entretien oral، épreuve écrite، machin. لا صافي صافي، لا لا غادي ندفع. صافي، تعاودي تلاقايها في مارس في العام الموالي: امدرا شنو درتي؟ دفعتي لذاك الماستر؟ شنو درتي؟ لا ما دفعتش. دابا عرفتي علاش؟ دابا حيت انا مشات السيدة مشات غتجبد لك واحد ال dossier، وانا وامي وخويا وجدي. ها المشكل فين كاين، ها هو الوضوح اللي تنهضروا عليه. انت ما واضحاش مع راسك، انت ما تجيش تعيقي عليا انا ولا على وحده اخرى ولا واحد اخر وتبقاي تكثري في الهضره، وانا غندير وانا قالوا ليا وانا راه كاين كذا وانا هادشي. ما انا ما تزيديني ما تنقصيني، انا ما عارفكش اصلا واش عايشه، وحده اخرى ما عارفكش اصلا واش عايشه. انت وراسك شنو درتي؟ واش حطيتي النقط على الحروف مع راسك ولا راكي غير غادا في l'ambiguïté؟ دابا انا راني خدامه واحد الخدمة ودابا انا هي هذا وسميتو، ودابا الا بغيت نبدل الخدمة شنو خاصني نتعلم لواحد اللغة وخاص ايه هو يلا قضي نوضي سيري. ودابا سميتو ودابا هاد الخدمة ودابا فهمتوا؟ إيه هاد الشيء عام على عام راه تيبقى يضرك، راه انت كتولي. ماشي هو هذاك مع راسك. شوفوا الناس اللي كيديروا هذه المسالة بدون وعي منهم، حيتاش شافوا ناس اخرين كيديروا هذه القضية هذه، ولا حيتاش كبروا بحال هكا، راه لا حرج عليك، لا انت ولا واحد اخر، فهمتي؟ انا كنشوف اي واحد يقدر ينوض من شي خرافات كان عايش فيهم، يقدر ي inventer شي حاجة جديدة ويقدر يعيش شي حياة احسن. ما كنامنش بديك الفكرة ديال صافي حياتك ضاعت، فاتك ال train، فاتك ال car، فاتك. انا ما عنديش هذه الفكرة هذه، و j'espère انها ما تكونش عندكم حتى نتوما اللي كتفرجوا فيا دابا، parce que ديما ربي كيعطيك فرصه، ديما ربي كيعطيك فرصه، ديما ربي كيعطيك واحد الحاجة جديدة زوينه. اي حاجة مشات تجي ما احسن منها، داك الوقت اللي ضاع يجي وقت ما احسن منه، فهمتوني؟ فالواحد يكون واضح مع راسو. انا كنقرا في هذه المدرسة اليوم على ود هاد الحاجه، على ود باش نقرا هادي، على ود باش نخدم هادي، على ود باش ناخذ هاد الدبلوم، على ود باش نشد هاد ال salaire، على ود باش نسافر لهاد البلاد، على ود باش. عافاكم هكا والله حتى غتوفروا على راسكم بزاف ديال الجهد وبزاف ديال خيبه الامل. donc هذه هي النقطة الاولى. النقطة الثانية هي اننا نكونوا في طاقة الخلق، l'énergie de la création، انك تكون كت créer، ما تكونش غير كت bricoler. كاينين des gens mister bricolage، كاينين بزاف، on les connaît. مثلا نعطيكم داك l'exemple ديال ال networking ولا le réseautage. كتسمع باللي خص يكون عندك un réseau، وباللي راه la qualité ديال الناس اللي كتعرف في حياتك راه يقدروا يحلوا لك des portes، ي recommander وك في خدامي et cetera. كاينين بزاف ديال الناس كيسمعوا هاد الهضره، كيبقاو غير غاديين، كيتعرفوا على من والا، كيتلاقاو كلشي، كيجلسوا في كاع البلايص. سمع شي event كاين في شي بلاصة كيمشي ليه، سمع شي conférence ما عندها حتى علاقة بال domaine ديالو، هو عنده ما يدار. راه ماشي زعما كنقول لكم ان الواحد يمشي يثقف راسو يعمر عقلو، لا، مزيان انك تكون منفتح وكتعلم وهذا وهذا، mais كتلقاه باغي يكون présent في اي بلاصه، لانك ما عندكش هذيك l'idée ديال انا je suis en train de créer، je ne suis pas en train de ن bricoler ونقضي باش ما كان. كاينين عاوتاني بزاف د الناس والله العظيم malheureusement عندهم واحد l'énergie واعره، يقدروا يديروا شي حوايج واعرين، ولكني هكا دايرين مضايخين، ما قادينش يتهدنوا ويبنيو، يبنيو بشوية بشويه. شي ملي كتكون كتبني، كتشوف الحياة قدامك، كتكون عارف راسك شنو كدير، حيت عارف راسك انك كتبني واحد الحاجة غيبان لك le résultat ديالها وتبان لك شي حاجة واعرة après. mais ملي كتكون انت في ديك الطاقة ديال انا كن bricoler، ايوا واش كديري؟ ايوا انا راني تندير واحد ال certificat في واحد الحاجه. ولكن واش هذيك ال certificat غتزيد فيك شي حاجه؟ واش غادي تمكنك من انك الا خدمتي مثلا انت كتقراي كديري واحد الحاجة en parallèle، هذاك الوقت واش غتمكنك من انك ديري واحد الحاجة من بعد زوينة واعره؟ مخبيه في داك الحاجه، انت غير مخبيه ولا انت هي مخبي، فهمتي؟ يا مخبي باش لا سولني شي حد انا نقول، ما نقولش، ما نجاوبوش. انا يقول لي شي حد شي هضره ما نجاوبوش، ما نقولوش انا تندير ولا من انت، من تكون. صافي بقاو تعلموا تقولوا لبنادم هي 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 بحال هكا. والله انا تندير لراسي، ما تنديرش باش واحد يسولني نقول ليه شنو تندير. كندير انا لراسي. هادشي منين تتبقى هي كت bricoler حيت خايف، انا عارفه حيت كتكون خايف ما تبان ماشي à la hauteur، انا كتكون خايف انك تكون معطل، فهمتي؟ حيت كبرونا بديك الفكرة ديال شوف بنت خالتك، شوف عمك، شوف الجار، شو كذا، فهمتي؟ كبرونا بديك الفكرة ديال راه حنايا في التنافسيه، دائما راه حنا في مسابقه، في صراع، خصك تكون حسن من فلان، خص فلان عندك فلان يجي اكثر منك، يجيب اكثر منك، عندك هادي تاتاشي. donc نتايا كتكبر عندك ديك الفكرة ديال غير اللي كان المهم نحفظ به ماء الوجه ديالي. اي واحد قال لي نقول ليه، نعطيه واحد الحاجه، نقول ليه voilà انا كندير هاد الحاجه، واخا ديك الحاجة ما توصلك nulle part، غتبقى هي تدور en rond، هي تدور. d'ailleurs من تتبقى تدور شنو تيطرالك؟ الوقت، الصحه، راه كيبقاو يمشيو. داك الجهد اللي تمشي تحطو في شي حاجة ديال الصح راه ما كيبقاش، فهمتي؟ بزاف ديال خيبه الامل مع راسك، بزاف ديال واك انا je devais faire ça، j'ai fait ça، فهمتوني؟ اللهم انا نجلس ونتهدن. خلاتها ماما عبري شبر وجلسي عليه. كلكم عارفين هاد المثله هادي، كلكم غتكونوا سمعتوها. عبروا واحد الشبر وجلسوا، تهدنوا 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 هكا تهدنوا. عندنا je suis en train de créer، انا كنبني واحد الحاجه، انا واعية بانني انا كنبني واحد الحاجه. مثلا انا يلا خديت الدبلوم ديالي، شوفوا مع كتاخذوا الدبلوم ديالك بعدا كيجيو واحد الكمشه ديال البشر، هادوك راه دايرين ليهم sélectionner tout، مصيفطينهم للعالم المغربي كامل. اي واحد باغي يطفرو في الحياة ديالو، هاد الكمشه ديال البشر راه كتجي كتنبت عندك في الحياة ديالك une fois كتشد الدبلوم. ها اللي كيجي يقول لك ايوا ما كانش خصك دير ماستر، ايوا كون درتي غير la licence، ها حتى بالماستر ما كايناش الخدمه. ها اللي كيجي يقول لك علاش درتي هاد التخصص هذا، كون درتي هذاك التخصص ديال بنت عم سلوى خت ايمان بنت خالت. ها اللي تيقول لك ايوا دفعي لبرا، اش تديري المغرب، ما اش غتخدمي في المغرب، سيري دفعي لبرا. ها اللي كتقول لك سيري تزوجي، اش غديري بشي خدمة اللي خدموا طفروه. هاد الكمشه د البشر غتكون عندك حتى انت. هادي زعما موضوع تجبد مع الموضوع، ولكن c'est l'occasion d'en parler، ماشي مشكل. du coup فاش تكون نتايا ما تايقش في داكشي اللي كديري كتقفقف، هما باغينك تقفقف باش تفهم، هما راه باغينك تقفقف. راه ملي كيشوفوك حتى يقف راسك، تيشوفوك عارف راسك شنو كدير، ça les dérange، راه كيمرضهم هادشي. هما راه تيبغيو يشوفوك مقفقف، حيت لا قفقفتي غتخياب. الا كنتي بنت غتخيابي، غيخرجوا لك الحبوب، يطيح لك الشعر، غتخسري الفلوس على صحتك، ما عمرك تطفريه، فهمتي؟ ما انت خصك تبقاي مقفقفه، ما باغينكش تكوني stable مهدنه وكتبني وكتقادي وكتعرفي راسك فين كتمشي وفين كتحطي رجلك وشنو كديري، وانت كذلك، فهمتوا؟ du coup عافاكم quand il s'agit الناس اللي في حياتكم اللي يبقاو يقولوا لكم ايوا يلاه زرب، ايوا شنو، ايوا فلان راه دار، ايوا انت ما غديرش، ايوا شنو واش غتبقى، ايوا كيفاش، ايوا هذا، لا non، انا je suis en train de construire. انا تايق في راسي، كيف كنقول لكم انا واضح مع راسي. ماشي مثلا كنلقى شي وحدين تيخدموا تيقول لك مثلا واحد ال domaine اللي كي recruter par exemple 8000 درهم، ديبلوم ديالك تت recruta première expérience pro ديالك 8000 درهم، واحد تيجي تيقول لك لا انا ما نبداش ب 8000 درهم، انا خصني نبدا ب 15000 درهم، انا شكون هما باش يعطوني 8000 درهم؟ انا هنا راك ما واضحش مع راسك، هنا tu n'es pas en train de construire، هنايا راك تدير واحد la frustration لراسك، يا غتبان دابا يا غتبان après، انت اختار، ولكن غالبا غتبان دابا و après. دابا الجيب خاوي، l'expérience zéro، و après السنوات كدوز وانت كتزيد تحقد على ديك la situation. donc لا، انسان يخدم العقل ديالو، فهمتي؟ انا خديت ديبلوم، الناس يخدموا ب 8000 درهم، نبداو سيدي نتوكلوا على الله، مازال ما لقيتش في ال domaine ديالي، نتوكل على الله في شي حاجة، حيت je sais d'ailleurs ça je vous le dis، حيت je sais que هذيك البلاصة اللي انا فيها دابا غير بلاصة غتوصلني لبلاصه اخرى، اولا ديك البلاصة غادي نكون فيها مزيان mieux que البلاصة اللي كنت فيها قبل، et que محتاج انت ان هنا تكون مزيان، فهمتي؟ محتاج ان دماغك يكون مزيان باش après تقدر تبني شي حاجة واعرة وتقدر توصل لشي حاجة واعرة، فهمتوا؟ et شوفوا ملي كتكون en train de créer d'ailleurs، والله الا هادي عرفتي دابا راه قلبي راه باغي يهضر حتى هو كي il s'exprime. قلبي تيقول لي دائما واحد المسالة، انه الا كنتي انت كتحس بواحد الحاجة انها قل، يعني تستاهل ما حسن، قلبك دابا تيقول لك راه تستاهل ما حسن، ولكن عقلك تيقول لك، عقلك ديما معاك، ديما alerte، ديما تيقول لك لا راه حنا دابا حنا هنايا باش واحد النهار ندوزو لحاجة اخرى. connecter عقلك مع قلبك، حيت قلبك شنو يبقى يقول لك؟ ديما يقول لك tu mérites mieux، عندك تنسى، attention attention، عندك تنسى. وعقلك تي analyser، تيحط، تيبني داكشي اللي خصو يبان، فهمتي؟ donc ما تنيغليجيوش حتى داك le sentiment اللي في قلبكم اللي كيقول لك راه نستاهل حسن، انا بغيت حسن. راه بعض المرات هادشي هو اللي كينقذك، هو انك تقول لراسك انا نستاهل حسن، انا باغي حسن، فهمتي؟ donc ملي كنكون واعي بالبلاصه اللي انا فيها انها كتوجدني لحاجة اخرى، pas forcément كتوجدني مثلا في la même spécialité ديالي، مثلا quand il s'agit الخدمة ولا، mais كتوجدك حتى نفسيا. مثلا ما عندكش فلوس، راه c'est pire que انك عندك فلوس من واحد le métier اللي انت pas vraiment عاجبك. راه اللهم فلوس في جيبك ولا zéro فلوس و zéro حركه، فهمتي؟ Tu n'es pas dans l'action، راك شاد على راسك في بيتك، مريض، كاره الدنيا، كاره. انا ما يكرهني حتى شي حد في الدنيا. انا نقولها لكم، ما يجي حتى شي حد يكرهني في الدنيا، ولا يجي شي حد نبقى انا نحشم نتلاقاك حيت غتسولني شنو كديري وغادي نحشم نقول لك شنو كندير. اجي بعدا انت شنو كدير؟ لو كنتي كدير شي حاجة كاع ما تقول لي انت شنو كديري ولا انت شنو كدير. بعدا هادي نهضروا عليها، فهمتي؟ دخلوا لبالكم هاد الفكره. فين ما كنتو صغار، كنتو كبار، كنتو خدامين، ما خدامينش، vous allez rencontrer des gens اللي يجي يبدا يدير لك ديك la pression. لا لا، انا عندي 30 عام وباغي نخدم شي خدمة ولا باغي نقرا شي قرايه، ما يجي حتى شي واحد يقول لي واش انت هترتي وهبلتي ودابا تدرتي كذا وعاد انا je veux parce que je sais que je suis en train de créer شي حاجة كتبان ليا انا مامن بها غادي نوصل ليها، صافي. ما غاديش نبقى ن justifier لك انا حياتي واختياراتي. وخاصنا نهضروا على شي sujet بحال هكا، les relations toxiques و les gens toxiques. ان شاء الله غادي نهضروا فيها، وان شاء الله على زعما بحال والو يكون هو le sujet de la prochaine vidéo. Je pense qu'on a parlé في هذا le sujet زعما بما يكفي. كونوا واضحين مع راسكم شنو باغيين ديروا، كيفاش غتوصلوا لداك الحاجه، وحبذا لو تبقاو ديما شادين في المبادئ ديالكم ومتعلقين بشي حاجة د الصح، فهمتي؟ ديما تعلقوا بالصح، حيت والله الا لا يصح الا الصحيح، نقولها لكم نيشان. الحاجة الثانية هي اننا نكونوا في la création. وانا اللي تنقول لكم هاد الهضرة راه انا كنعيشها، ماشي كنقولها لكم غير هكا، parce que انايا عندي 28 عام، مازال كنشوف راسي باقا صغيرة دائما. فراني حتى انا je suis en train de créer. Et ما نكذبش عليكم، انا خدمت على شي حوايج في وسط مني، ما بقاوش داك ال type ديال شنو كديري ودرتي، وكاين مازال ديك شنو كديري malheureusement، ولكن الاجوبة ديالي تبدلوا، فهمتي؟ ما يصلحش نقول لكم الاجوبة ديالي هنايا، ولكن ما بقيتش عندي انا شي تقل في وسط من قلبي ديال راه خص شي حد الا سولني نقول ليه انا وتاتا وانا كندير وكندير. لا لا، راه اصلا غادي غير صيفطوها لك مقاده اختي، والله غادي غير يقولوا صافي هادي صافي، من هنا غدا غادي تشوفيها واحد سبعة ديال الطوموبيلات، خمسة ديال العمارات، راه ما عرفت شنو دارت. حيت الناس malheureusement تي calculer يو النجاح بالماديات، فهمتي؟ هذا sujet واحد اخر، راه غادي نبقى شادكم بالهضره، وانا راه خصني نخرج اليوم férié، خاصني نخرج، ما بقاش في الدار. ف voilà، كانت هذه la vidéo ديالنا. Vraiment كنفرح ملي كنشارك معكم افكار بحال هكا وكنهضر معاكم. Voilà, on reste sur ces mots. نتلاقاو في la vidéo الجايه. D'ici là, soyez heureux، تهلاو لي فراسكم بزاف، كنبغيكم بزاف، bisous.